عن طريق هذه المقادير غادي نحاول نقرب شوية التعليمات الرياضية اللي كتعطى بخصوص التغذية وسط الحصه. المهم كاين عندك هنايا الباربه على ود ال nitric oxide، هنايا الملحة على ود الصوديوم، هنا السكريات، المهم ال sirop احمر، ال sirop اللي بغيتي. هنا زدت الكرياتين، واخا ماشي شي حاجة وسط الحصه، ولكن هادي حيت زيد فيها ال taurine داكشي علاش. المهم شوية باش نحاولوا نبوستيو la séance وصافي. بطبيعة الحال بقية المقادير الماء ديال الحامض والجيلاتين باش كيتجمع داكشي. بسم الله.